كنت معا مع سميرة على راديو دوزام. يومكم سعيد، اهلا ومرحبا بكم مستمعينا على امواج راديو دوزام. مرحبا بكم في حلقة اليوم من كل وت معا، واللي اختارينا نتكلموا لكم فيها على الكالسيوم وعلى كل الاشاعات اللي رايجه حول الكالسيوم، وفين كاين الكالسيوم، وكيفاش نتناولوا الكالسيوم، وشنو هي اهمية الكالسيوم للذات ديالنا. الاجوبة كلها عند سي نبيل العياشي، الاخصائي في ميدان التغذية بامتياز. صباح النور. صباح الخير لسميرة وصباح الخير السادة المستمعين، ونتمنى للكل انه بدا يرد البال للنظام الغذائي ديالو، خصوصا النساء، وخصوصا بعد الحلقة ديال vitamine D، لان المسالة هي مسالة مهمة ومسالة ضرورية وخصنا كلنا نردوا لها البال، وخصوصا بالنسبة لوليداتنا. سي نبيل العياشي، تاخذ علينا كثير اننا تنحاربوا الحليب ومن بعد تنوصيو باخذ الحليب. هادشي ما كاينش. الحليب حنا ما عمرنا ما قلنا بانه ما خاصوش يتخاد، وانا اتحمل مسؤولية هذا الكلام. فتيبقى الحليب والمشتقات ديالو دائما مصدر مهم من الكالسيوم. بطبيعه الحال تيبقى الحليب هو المصدر الرئيسي ديال مادة الكالسيوم، وكيف ما قلتي حنا تنتحملوا بطبيعة الحال المسؤولية ديالنا فيما يخص هذه المسالة هذه. لان لحد الان ما كاينش يعني اثباتات علمية صريحه تتقول بان نهائيا. وشوف شي واخا انا تنقول دائما واحد المساله، لان دائما هي البوصلة توجه في بعض الاغذية الطبيعيه، والسبب هو باين، باش ما نقيسوش واحد الاغذية اللي هي اقتصاديا وماركتينيا. voilà، بعيدا على ال marketing، بعيدا على كل مصالح مادية او غيرها، فاحنا تنهضروا على الجانب الغذائي. بطبيعة الحال، فملي تنجيو نقولوا لا راه الحليب ما مزيانش، لا راه الخبز دابا ولا الجلوتين، دابا واحد الحملة نايضه ضد الخبز ديال الزرع، تيقول لك الناس الانسان ما خصوش ياكل الجلوتين. اكثر الناس اللي تيحافظوا على الرشاقه ديالهم باش يضعفوا تيقول لك. شوف، هذه امور ملي تنهضروا على الحليب راه تيبقى دائما ويعتبر عنده قيمته الغذائيه، تيجيب لنا البروتينات والسكريات والدهنيات. وكيف ما تتقول c'est la dose، la dose هي المشكل. طبعا الحاجة اللي ما الناس يشربوا جيترو ديال الحليب في النهار، بطبيعة الحال الكاس ولا جوج ديال الكيسان في النهار هما كافيين. تنضلوا نوصيو على اللبن. بطبيعة الحال، يعني كل هذه اغذيه، لان المشكل ان الناس يسمعوا بعض الدراسات اللي دارت في امريكا ولا اللي دارت في الغرب. ونعم ممكن اننا ناخذها بعين الاعتبار، ولكن ما نسقطوهاش بنسبة 100%، لان الحليب الامريكي ماشي هو الحليب المغربي، الحليب يعني فكاين هناك فرق كبير وشاسع. عندهم امور. يعني هذه كانت اشارة كانت ولا بدا منها في كل معا، لكن ما تعنيش بان الكالسيوم كاين غير في الحليب والمشتقات ديالو، كاين في منتوجات اخرى غادي نتعرفوا عليها معك سي نبيل. نعم، فالمشكل اللي كاين الان ديال الكالسيوم هو ان الاغلبية ديال الناس صبحوا تيعانيوا من هذا النقص كذلك في الكالسيوم، وبطبيعة الحال المسالة راجعه لتعاملنا مع هذه الاغذية اللي فيها الكالسيوم، وكذلك طريقه ولا نمط العيش ديالنا. وخصنا نعرفوا بان الكالسيوم عنده دور مهم جدا سواء في السيالة في الخلايا العصبيه، بالنسبة احنا تنعرفوا بان عنده دور بالنسبة للعظام، لان تيكون العظام عنده كذلك علاقة بالنسبة للخصوبه سواء بالنسبة للرجل ولا المراة، عنده علاقة بافراز اللعاب بالنسبة للفم، عنده علاقة في الهضم الى اخره. فهذا الكالسيوم او الهضم ديال الكالسيوم هي c'est une absorption qui est compétitive. هاد l'absorption compétitive، ça veut dire يعني فيها منافسه. فيها منافسه. alors مزيان، هاد المنافسة مع من؟ مع املاح معدنية اخرى. وهنا غنشوفوا الحكمة باش مصايبه الاغذيه. نعطيك مثال بسيط جدا، هو ان الكالسيوم عنده منافسه في الهضم ديالو مع الفوسفور. مزيان، يعني ملي تنهضروا على absorption compétitive، ça veut dire اللي بزاف هو اللي غادي يدوز. مزيان، alors ملي تنهزوا الحليب، الحليب فيه الكالسيوم وفيه الفوسفور، donc الناس غيقول لك هو donc ما تنستافدوش من الكالسيوم، ولكن لا، نسبه الكالسيوم على نسبه الفوسفور تتفوق واحد، يعني هناك نسبه اكبر من الكالسيوم على الفوسفور، وبالتالي شكون اللي غيدوز؟ غيدوز هو الكالسيوم. donc هنا كاين هناك امور اخرى، كاين هناك عوامل اخرى تتكبح امتصاص ديال مادة الكالسيوم. كاين هناك المغنيسيوم تيمنع الامتصاص ديال الكالسيوم، كاين هناك la caféine اللي تتمنع الامتصاص ديال الكالسيوم. داكشي علاش ملي نديروا الحليب في القهوة راه zéro calcium، تنستافدوا من الامور الاخرى اللي كاينه في الحليب ولكن ماشي من الكالسيوم. كاين هناك مغنيسيوم، لما داش كالسيوم غيدوز المغنيسيوم. غيدوز المغنيسيوم وغيدوز la caféine. كاين هناك مادة اخرى، مكون غذائي اخر اللي هو l'acide phytique. هذا l'acide phytique فين كاين؟ كاين في الخبز. وعلاش هنا غنرجعوا للخميره بلديه؟ حيت الخميره بلديه اش تدير؟ تتهرس هذا l'acide phytique، وبالتالي واخا تدير الخبز والفرماج مثلا ولا خديتي الخبز مع الحليب تتستافد من الكالسيوم لان ما كاينش l'acide phytique. par contre الخبز اللي ما مصايبش بالخميره بلديه فيه l'acide phytique تيمنع الامتصاص ديال الكالسيوم. يعني ملي تدير الخبز بالفرماج مثلا، راه ما تتستافدش من الكالسيوم طبعا. الا ما كانش بالخميره بلديه. Voilà. الا كان بالخميره بلديه، كاين فيها la phytase اللي هي تتهرس لنا داك l'acide phytique، وبالتالي تنستافدوا من هذيك، ماشي غير الكالسيوم، هذا l'acide phytique تيمنع جميع الاملاح المعدنية باش ما تدوش. Donc تنستافدوا 100% من الكالسيوم. تنستافدوا 100% من الكالسيوم من الاملاح المعدنية الاخرى. فهذا الامتصاص، وكاين هناك السبب اخر للنقص في الكالسيوم في الجسم ديالنا، هو النقص في ال vitamine D اللي تحدثنا عليه يوم امس، لان هناك علاقة مباشره، علاقة وطيدة ما بين الكالسيوم وال vitamine D. يعني la vitamine D تترفع من نسبه امتصاص هذه المادة ديال الكالسيوم، فعدم وجود vitamine D يعني نقص مباشرة في الكالسيوم. لبعض الاحيان يقدر يكون ما راجعش النقص في تناول الكالسيوم، يقدر يكون راجع النقص في وجود la vitamine D داخل الجسم ديالنا. فالناس منين يشوفوا بان عندهم نقص في الكالسيوم، يديروا التحليله ديال la vitamine D. هي في غالب الاحيان تيداروا بجوج، ولكن الا ما كانش عنده ديال la vitamine D، يدير تحليله ديال la vitamine D، لان الا كانت ناقصه، هذا تيعني بان تقدر تكون هي سبب في نقص ديال هذاك الكالسيوم. الان الناس اللي تيعانيوا من نقص الكالسيوم، كاين هناك بعض الامراض اللي مباشرة تتادي لنا نقص الكالسيوم، وغنرجع دائما للمشكل ديال القصور الكلوي. الناس اللي تيعانيوا من القصور الكلوي عندهم كلهم l'hypocalcémie، فهذه الحالة ما تنعالجوهاش بالريجيم، وهذا موضوع اخر. Alors بالنسبة للاشخاص العاديين اللي ما تيعانيوا من حتى شي مرض ولكن عندهم نقص في الكالسيوم، هنا الطريقة ديال العلاج باش نعالجوا هذاك l'hypocalcémie اللي كاينه، تنركزوا على الاغذية اللي فيها الكالسيوم، ولكن امتاش يمكن لها تخاد هذيك الاغذية وكيفاش خصها تمكن لها تخاد. فمن تنهضروا على الحليب والمشتقات ديالو ولا على الجبن ولا على اللبن، فماشي غير تنجيو تناخذوها خارج الوجبات، تناخذوها مع ال10 او مع 4 د العشيه. يمكن لي ناخذ قهوة حليب ديالي الصباح، يمكن لي ناخذ خبز في الفرماج في الصباح، ولكن ما غيكونش هذاك هو المصدر الوحيد ديال الكالسيوم. علاش؟ لان هذاك الفرماج درتو مع الخبز، الحليب درتو مع القهوه، وبالتالي ما بقاش عندي كالسيوم. ولكن ملي غناخذو مع ال10، غناخذ فرماجه ولا غناخذ كاس الحليب ولا غناخذ كاس اللبن، هنا غنكون مع ال10، déjà داز الفطور وغناخذو بوحدو، وبالتالي غيمكن نستافد من هذاك الكالسيوم. نفس الشيء بالنسبة للعشيه، مثلا مع 4 ولا 5 العشيه، نفس الشيء. بطبيعة الحال كاين هناك الكالسيوم في بعض الاغذية اخرى، كاين هناك les choux مثلا، les choux اللي هو غني بالكالسيوم. المكور. المكور اللي هو غني بالكالسيوم. كاين هناك البرتقال كذلك اللي فيه كالسيوم، ولكن باش نوصلوا لنفس الكمية اللي غتجينا من الحليب، راه خصنا des kilos ديال les choux باش نوصلوا نفس الكمية ربما اللي كاينه في كاس ولا جوج كيسان ديال الحليب. فاحنا ماشي ضد، بطبيعة الحال ماشي ضد les choux، خاص يتخاد les choux، هضرنا وشفنا الفوائد اللي فيه، ولكن غير باش نبين للناس بان راه هذا ما تيمناش اننا خصنا نحبسوا الحليب بشكل نهائي او نحبسوا les choux بشكل نهائي. حنا ماشي دائما نمشيو les extrêmes، غناخذوا les choux وغناخذوا الحليب وغناخذوا الغذاء، الاغذية ديالنا تكون متنوعة باش نسدوا الاحتياجات ديالنا. غير بالنسبة النقصان في هذه المادة ديال الكالسيوم، الناس ما خاصهمش يستهانوا بها، لان هو تعطينا من بين الامراض اللي تعطينا النقص في الكالسيوم مرض مباشر ومرض اللي هو صعيب، اللي هو هشاشة العظام. فهشاشه العظام تتنتج على عدم وجود كمية كافيه من الكالسيوم. والكالسيوم الجسم ديالنا تيحتاج تقريبا ما بين 800 حتى 1000 ملغ في اليوم. المراة الحامل تحتاج نسبه اكبر، الاطفال كذلك تحتاج نسبه مهمة من الكالسيوم، الناس الكبار كذلك. الناس الكبار خاصهم يتناولوا منتوج حليبي في اليوم. الناس الكبار، يعني اللي تيوصلوا للشيخوخه، ضروري خاصهم يتناولوا واحد ندير غير الجبينه ديال الدار، الجبينه ديال الدار البلديه. اللبن. اللبن، زبدة بلديه. يعني هذه كلها اغذيه اللي الثمن ديالها ما مرتفعش، اللي يمكن اننا نتناولوها بشكل يومي. من بعد كاين نقطة كذلك اللي هي مهمه، هما الناس من يديروا الشطون من ولا les anchois، فيحاولوا ما امكن انهم ياكلوا هذاك الشوك ديالو، يحاولوا ياكلوا هذاك الحسك ديالو ولا الشوك ديالو، لانه غني بالكالسيوم. او حتى ملي يديروا مثلا الكفتة ديال السردين، mais السرسون ما غاديش يتطحن مزيان، بقى باين، غير الشويكات يقطعوهم بالجنب ويطحنوهم، فباش تعطيونا كمية ديال الكالسيوم، لان كمية الكالسيوم اللي كاينه، لان الكالسيوم تنعرفوا انه تيمشي للعظم، وبالتالي فالحوت كذلك فيه نسبه الكالسيوم اللي هي مرتفعة وتمشي لهذوك الشوك ديالو، وبالتالي فتنجيبوا كميه. فالشطون الشوك ديالو صغير وممكن انه يتناول، ناخذوا هكاك وغادي نجيبوا كمية كبيرة للجسم ديالنا من الكالسيوم. اذا الفقرة ديال النصائح الغذائية اليوم غادي نكملوها كالعادة بوصفه او وصفتين. اليوم غادي نعطيكم واحد الطريقة باش تصوبوا بريوات، طريقه من اسهل ما يكون. انا كنت نديرها ملي كنت صغيره، vraiment صغيره، باقا في ال collège وتنديرها. قديمه. والله العظيم حيت سهله، ما تحتاج حتى شي حاجه. يكفي انكم تكونوا تعرفوا طويو البريوات. تاخذوا المثلثات ديال الجبنه، تقسم على جوج، على الطول ديالهم، على الوسط ديالهم. كل مثلث تدير به بريوه. كل مثلث يكفي فقط، ما تزيد لا ملح لا كامون لا حتى حاجه. لويهم، normalement تنقليوهم، mais انا غنقول لكم ديروهم في الفران. ماشي مشكل. تقدروا ديروا معاهم شوية ديال السكر والقرفه ولا غير السكر بوحدهم. ماشي لذاذ. تيجيو زوينين. رائعين. ورخاص. والو والو، donc paquet ديال 16 تخرج لك 32 بريوه. 32 بريوه. دوز لك شهر وحده في تقدر النهار. تخليهم في ال congélateur، تيبقاو مزيانين. فاش تبغيوهم قليوهم ولا تخليهم في الفران، ديروا معاهم شويه السكر الا كان تعجبكم هذاك الملح الحلو، الا ما كانش تاكلوهم غير هكاك مقرمشين و fondants لداخل. سلام. تيكونوا لذاذ. حاجة واحدة اخرى، بزاف الناس رسلوني لنا بغاو la recette ديال الياغورت في البيت. انا دائما تنصوبها وحتى هي من اسهل ما يكون. الا كانت عندكم la yaourtière، تبارك الله، تدير exactement 100 درهم بسبعة القريعات ديالها. الا ما كانتش، كفي غير هذوك القريعات ديال الزاج ديال الياغورت اللي تناولتوه بقاو عندكم، ما احتاجوش حتى الغطايات ديالهم اسيدي لالا، غير صوبوا هذه الطريقه، راه سهله. يترو د الحليب بالاخضر، من احسن ما تاخذوش l'acheté، خذوا الحليب اللي ديال اليومي ياك. يترو ديال الحليب ماشي تتغليو، غير تدفيوه شي شوية مع ياغورت طبيعي، هو اللي غادي يدير لنا هذيك la fermentation. انا دقتو، باش نسمح لي سميرة نقاطعك، انا دقتو، جابتو كي جاك؟ سميرة ودقتو غزال. ما عندي ما بصراحة جا غزال، الله يعطيك الصحه. donc yaourt طبيعي، تدير فيه المقدار اللي بغيتي ديال السكر. انا تندير 3 المعالق ديال الزلايف كبار، معالق كبار، 3 المعالق ديال السكر معاه. تنبقى نحرك حتى تيذوبوا هاد المكونات. تنخلط معاه، تنحيدو من العافية وتنخلط معاه 3 المعالق ديال الحليب المجفف، والياغورت ديالنا هو وجد. وجد. صافي، تنكبوه على هذوك الغريرفات ديال الزاج. كانت عندكم la yaourtière تديروها في la yaourtière، ما تتاخذش الضو بزاف، تتخليها واحد 3 سوايع حتى تيجمد، من بعد تديروهم في الثلاجه. الا ما كانش la yaourtière، طيبتو خبز، طيبتو حوت، طيبتو اي حاجه، طفيو الفران، ديروهم في un bain-marie، يكون الماء دافي شي شويه، وخشوهم في الفران. بعد خطرات ما تنخشيهمش حتى في الفران الا كان الجو سخون، تنديرهم في bain-marie، تندير عليهم منيدير، تنخليهم تبارك الله حتى تيعقدوا بوحديتهم، من بعد تنديرهم في الثلاجه. لذاذ بزاف، صحيين، تتحكموا surtout في السكر، donc هذا مصدر ديال الكالسيوم ما تهاونوش به، وياغورت طبيعي وديال البيت اللي ما لا. برافو عليك. الله يبارك فيك. شكرا لكم على حسن التتبع والوفاء ديالكم لكل وتمعا. ما تردوش ترسلوا لنا بالاقتراحات ديالكم، التساؤلات ديالكم، الانتقادات ديالكم حتى هي مرحبا بها، ما تكونش بزاف عفاكم. تلاقاو غدا ان شاء الله، الى اللقاء. شكرا.